سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. شوفوا، راني في محل تاع بيع ادوات تاع الحلويات او العلب تاع الحلويات اللي في القبه. bien sûr انا نشري من عندهم. هام ليك، دوك نوريكم واش كاين جديد. voilà. هكا شحال؟ 50000. واحدة اخرى هاوليك دادا ياخذ معايا. واش درت له؟ شفتو واش درت له؟ كيما هادو ما خرجوا جدد. هام ليك، من تحت ال bois حتى برقيق برك. شوفوا، مخدومين بال doré. طاك طاك دامن. هادو كانوا من قبل. درت له complet. voilà. شوفوا الصوالح اللي عجبوني، دوك نوري لكم. يهبلوا حوايج تاع السابع تاع les bébés. شوفوا، ما شاء الله، شتو؟ voilà، شوفوا les papiers torchons، les assiettes. انا في الحقيقة جيت باش نشري للسابع تاع الحفيده تاعي. voilà، هاملك، شوفوا واش خيرت بين هادي. هذه جات شوية صغيره، نوريلكم. قفة ب la boîte تاعها لداخل. شوفوا شحال شابو. شوفوا la boîte تهبل، عجبتني. وكاين وحده اللي شوية كبيرة. bon، هذه اللي دار ثلاث حبات وهذه اللي ديروا اربع حبات. وشنو le même prix في زوج، 14000. شفتوا شحال شابه؟ شوفوا هذه تاني، هذه تهبل تاني. عنده هادو les torchons، عنده شحال من حاجة. عنده تاع طمينه، هادوك همليك، شفتوهم؟ عنده شحال من حاجة. نوريكم جالي مليح، دوك نوريكم. شوفوا هادو هنايا يهبلوا، شوفوا شحال شابين ما شاء الله. ماهمش حاطين les prix. وليدي s'il te plaît، هادو شحال داروا؟ هادو 85000. راني في وقت الفطور صافي، ما حبيتش نديرونجيهم على les prix. voilà، دوك نوريكم. نشوف، voilà، ما شاء الله. قلت لكم هاد الحانوت هذا جاي في القبة في جوليفي. شوفوا باش تعرفوا واش مقابل. باش ما يروح لكمش. دوك هنايا bon les boîtes تاع العرايس، ربي يهنيهم. شوفوا واش كاين، نوريكم شوية هنا من التحت، بعد نزيدو نطلعوا للفوق. عباك عندهم صوالح ولا غير ما شاء الله. شوفي اللي يجي هنا اللي ما يشري يتمتع. شوفوا هادو شحال شابين، c'est nouveau. يقدروا même يكتبوا لكم les noms تاعكم ولا تاع les nouveaux mariés هادو. voilà، bon هامليك. السلام ورحمة الله. voilà، المحل راهو معمر. راني نصور لكم غير واش قدرت عليه. مازالوا اليامات ان شاء الله نعاود نولي ليه، parce que نشري صوالح شفتهم عجبوني، en même temps نصور لكم bien. اخي هام الفوق هادوك les boîtes simples اللي تحبوا نتوما تشبحوهم، يبيع تاني دوك الصوالح هادوك يشبحوا بهم. هيا صحيتو، à la prochaine ان شاء الله. ميرسي.